اه مصاب. الكارتة بكام؟ حط ايدك بس على حاجه ممنوع الا ليه يا عم؟ مستعمل حاجه عشان كل ده غالي، ده ب 250 جنيه. ليه يا عم؟ هو اخره ده مستورد ايطالي يا صاحبي، ايطالي. مشيها ب 170 طب يا لا زملاء. مشيها ب أوريجينال. 120. ايه؟ 120. ما ياكلش معاهم. لا يا عم. يا عم 170 170 لا، ماشي. حوش وتعالى. حوش وتعالى. ايه طب ده بكام؟ يا عم ما تلمسش حاجه عشان ما تعورش نفسك. طب ده بكام يا عم؟ ده ب 200 جنيه. طب وده بكام؟ 100 جنيه ده 100 جنيه ماشي. باكس بكاسه. طب ده بكام؟ يا حبيبي بص يا حبيبي. استنى. خالصة معاك ولا ايه ده؟ ايه ده خالصة؟ بكام ده ابني؟ مشيها لنا ب 100 ابن عم، جايين من سفر خلي بالك. بص يا ابن عمي بص. انت بتفهم وشواف تعالى اقول لك وكده. الاسعار كده عشان ما تتعبنيش. 250 جنيه كل الاستراس. ايه اللي ب 250 جنيه؟ كل الاستراس. ده ب شايف الحته 250 دي؟ جنيه. يلا. بص الحته اللي بتموت دي. 150 لا عفريت. لسه مطرطش. هيسمع على بص بالراحة، بص. انت عارف ده بكام؟ هتمشي في الجيا. انت عارف ده بكام؟ 300 جنيه ده. ايه ده ايه ده ايه ده الصلاة على النبي. 300 جنيه ده بالراحه بص عليك. بص. وراها عفريت. ايه؟ قول له 150 ومشيها. 120 ومشيها. بص يا حماده. يلا. 120 يا حماده. وريني كده. بقول لك الاصلي. استنى. شفت الاصلي؟ استنى كده. اوف بيضرب ناي. جيب الاثنين يا مسلم. خالصة يلا. معاك خالصة شفت معاك الأصلي؟ والله. لا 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 مش كنت يلا. تاتش بقول لك ايه، طب السلام عليكم ماشي. جاي لك جاي هنوريه واحد صاحب. سلام يابا.